بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل معكم في هذه السلسلة سلسلة تمارين في الاهتزازات، واليوم إن شاء الله مع التمرين رقم 6 من المحور الثالث sur les oscillations libres amorties، اهتزازات الحرة المتخامدة. هذا التمرين هو التمرين السادس، موجود ككل التمارين على الموقع بالحل نتاعو، والهدف من هذا الفيديو هو توضيح بعض الغموض اللي ممكن يكون في الحل موجود على صيغة PDF على الموقع. لهذا ما نشرح ندير لي زابليكاسيون نيميريك، وإنما راح نفهمكم الفلسفة نتاع التمرين، كيفاش الخطوات اللي لازم تتبعوها باش توصلوا للحل. الأهم والمهم في التمرين يبقى التطبيق العددي، نجتنبوا باش ما يجيش الفيديو طويل وباش ما يتعبنيش ايضا، لانه نحتاج نحسب وكلش. صح، هذا ليكزيرسيس قال لك بور السيستيم دو لا فيغور 311، هذا رانا نشوفوه لهنا، هذا هو السيستيم تاعنا. يقول لك établir l'équation différentielle du mouvement et déduire la pulsation propre et le facteur d'amortissement. دونك هذا يعني سؤال ستاندر يتعاود ككل التمارين. اذا لهنا كالعاده نبداو بيان سور بون نعاودو نذكرو شويه نسقمو لو. اذا ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون ككل التمارين راح تكون عندنا ام 0 ثيتا 2 بوين بلس كا 0 ثيتا بلس سي 0 ثيتا بوين. مادام رانا في الليبر دونك يتيكال زيرو، صح. دونك حنا واش هو المطلوب منا؟ المطلوب تاعنا نحسبو ام 0 ابارتير دو لينيرجي سينيتيك، نحسبو كا 0 ابارتير دو لينيرجي بوتونسيال، ونحسبو سي 0 ابارتير دو لا فونكسيون دو ديسيباسيون. صح. الان كيفاش نحسبو لينيرجي سينيتيك؟ لينيرجي سينيتيك نتاعنا عندنا تاع لو سيلندر وعندنا تاع لي دو بوتيت ماس هادو. دونك راح تكون عندي تي ديسك ولا سيلندر، المهم كيف نقولوا حنايا ديسك مثلا، زائد لينيرجي سينيتيك دو لا ماس ام هذه، زائد لينيرجي سينيتيك تاع دو زد. هذا فيما يخص لينيرجي سينيتيك. لينيرجي بوتونسيال واش عندنا؟ عندنا تاع لو روسور كا وعندنا تاع لي دو ماس. دونك عندنا انرجي بوتونسيال تاع لو روسور كا زائد لينيرجي بوتونسيال دو لا ماس ام، وعندنا لينيرجي بوتونسيال تاع لا ماس دو زام. pour la fonction de dissipation عندنا هاد لامورتيسور وحده برك، دونك هي ان دومي سي. بون بعد نجيو نكتبوها ماشي دوكا. pour la fonction de dissipation عندنا وحده برك اللي هي تاع لامورتيسور تاعنا. صح. نبداو بلينيرجي سينيتيك. لينيرجي سينيتيك نبداو بتاع لو ديسك، راح تساوي ان دومي ام لا فيتاس دان بوين او كاري بلس ان دومي le moment d'inertie par rapport à un point θ point au carré. Bien sûr كي تجي تخير لو بوين لاحظوا باللي او سي ان بوين فيكس. مادام سي ان بوين فيكس وما عنديش سون غليسمون، دونك لو ديبلاسمون du point O est égal à 0. donc la vitesse du point O est égale à 0. donc أنا من الأفضل نختار P هو بنفسه البوين O. et dans ce cas هاد لا فيتاس تروح بزيرو، بالتالي كامل هذا يروح لنا بزيرو، والإنرجي سينيتيك نتاعنا دو ديسك راح ما تبقى إلا هي ان دومي لو مومون دينيرسي بارابور او او. ما تنساوش باللي هو نفسه لو سونتر دو غرافيتي، دونك راح يسهل لي لو كالكول دو مومون دينيرسي. دونك لو مومون دينيرسي نعوضوه هو ام ار او كاري سور 2 ام ار او كاري سور 2 ثيتا بوين او كاري. بيان سور هذه لينيرجي سينيتيك تاع لو ديسك. نزيدو دوكا نحسبو لينيرجي سينيتيك دو لا بوتيت ماس.
طبعا انا واش لازم ندير؟ لازم نسمي باغ اكزومبل هذا نسميه لو بوين ا، ونسمي هذا باغ اكزومبل لو بوين بي، باش نقول باللي لا بوتيت ماس راح دير ان ديبلاسمون اكس ا، ديبلاسي هكذا، هذا هو الديبلاسمون تاع لا بوتيت ماس. دونك واش راح يخرج لي؟ راح يخرج لي ان دومي ام اكس ا بوين او كاري. بقى لنا الاكس ا واش راح يساوي؟ واضح المثلث بلي راهو هكذا، هذا ار، دونك هذه لاتيج ار، هذه تيتا، وهذا اكس ا، دونك راهو ار سينوس تيتا صح. دونك هذه واش راح تساوي؟ ان دومي ام اكس ا هو ار سينوس تيتا هو نفسه ار تيتا بالتقريب، دونك تجيني ار او كاري تيتا بوين او كاري. رجع راح ندي اكس بوين اللي هي ار تيتا بوين او كاري هو او كاري صح. الآن نحسبو بنفس الطريقة نحسب تاع دوزام، دونك راح تجيني ان دومي دوزام اكس بوين بي، اكس بوين بي او كاري، اكس بوين بي ار دونك هو نفسه اكس كما اكس ا. عندي مثلث، عندي مثلث وراه مقابل والوتر ار، دونك كيف كيف ار سينوس تيتا، دونك هذا هو نفسه اكس بي وهذا اكس ا، دونك كيف كيف راح تجيني ان دومي دوزام ار او كاري تيتا بوين كاري. Voilà. L'énergie cinétique du système T total تساوي نخرجوا ان دومي اون فاكتور، نخرجوا تيتا بوين او كاري اون فاكتور، واش تبقى لنا؟ تبقى لنا هذه زائد هذه زائد هذه، دونك هذه تجيني 3، دونك راح تجيني ام ار او كاري سور 2 زائد 2 ام ار او كاري بلس ام ار او كاري، دونك سي 3 ام ار او كاري. هذه اخواني الكرام هي اللي نسموها ام زيرو، هذه كامله هي اللي نسموها ام زيرو، هذه هي. دونك ام زيرو هنا نقدروا نكتبوا فاسيلمون ام زيرو هذه هنا نقدروا نعوضوها بهذه. اذا اخواني رانا لقينا ام زيرو. واش ندير انا؟ نوقف الفيديو هنايا pour le calcul de l'énergie pour le calcul de l'énergie cinétique، ونعاود نرجع في فيديو آخر إن شاء الله pour le calcul de l'énergie potentielle. هكذا تسهل المراجعة وتشوف غير الفيديو اللي تحتاجه، ماشي مضطر تشوف كل فيديوهات.